طفيت على الحسن العبقى، فالورد تضوع واعتنقا. حسن يا رب لنا الخلقا، طهره فلا يحوي نزقا. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. أما بعد، فإن الصلاة لا يجوز للإنسان أن يؤديها حتى يتوضأ، لقول النبي صلى الله عليه وسلم: لا يقبل الله صلاة أحدكم حتى إذا أحدث حتى يتوضأ. وصفة الوضوء أن ينوي ويقول بسم الله، والصواب أنها مستحبة، ويغسل كفيه ثلاثة ويتمضمض ويستنشق ثلاثة، ثم بعد ذلك يغسل وجهه 3 مرات، يبتدئ من منابت الشعر، شعر الرأس، وإذا كان الإنسان أصلع فمن المحل الذي ينبت فيه الشعر عادة إلى ما انحدر من اللحيين والذقن، ويشمل أصول الأذنين، لأن هذا جميعه يسمى وجها. وإن كانت لحيته كثيفة يجزئ غسل ظاهرها، لأنه هو الذي تحصل به المواجهة، ويستحب أن يخللها. أما إذا كانت اللحية خفيفة بحيث تشاهد البشرة من وراءه، فإنه لا بد من غسلها، لأن البشرة تحصل بها المواجهة، فيكون الوجه هو ذات البشرة. ثم بعد ذلك يغسل يديه، يبتدئ من أطراف أصابعه إلى المرفقين، ويدخل المرفقين 3، والمستحب غسلها 3. قال الله تعالى: وأيديكم إلى المرافق. ثم قال: ويدخلهما، يدخل المرفقين في الغسل. ثم يمسح رأسه مع الأذنين، يبدأ بيديه من مقدمة الرأس، ثم يمرهما إلى قفاه، ويستحب له أن يعود فيردهما إلى مقدم رأسه، وذلك لأن الله تعالى قال: وامسحوا برؤوسكم. وفي حديث عبد الله بن زيد قال: فمسح رأسه بيديه فأقبل بهما وأدبر، بدأ بمقدم رأسه حتى ذهب بهما إلى قفاه ثم ردهما. ويغسل بعد ذلك يغسل رجليه من الأصابع إلى الكعبين، والكعب هو العظم الناتئ في أسفل الساق، وفي كل رجل كعبان. قال تعالى: وأرجلكم إلى الكعبين فثنى. والمستحب غسلهما 3، ويدخل الكعبين في الغسل. ويستحب أن يخلل الأصابع، لقول النبي صلى الله عليه وسلم: أسبغ الوضوء وخلل الأصابع. قال المؤلف: ثم يرفع نظره إلى السماء، أي يستحب له بعد الفراغ من الوضوء أن يرفع بصره إلى السماء. وقد ورد في ذلك حديث لكنه ضعيف الإسناد، ومن ثم فإن الصواب أن رفع البصر إلى السماء لم يثبت عن النبي صلى الله عليه وسلم، وبالتالي فإنه لا يشرع، بل هو مخالف للهدي النبوي. ثم يقول: أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فقد ورد أن من قال ذلك فتحت له أبواب الجنة 8، يدخل من أيها شاء، كما في صحيح مسلم. وأما زيادة اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين، فهذه لم تثبت عن النبي صلى الله عليه وسلم. ما هو الواجب؟ قال: الواجب من ذلك النية، لحديث إنما الأعمال بالنيات، والغسل مرة واحدة. أما الغسلة الثانية والثالثة فهذه ليست بواجبة. ومسح الرأس كله، فلا بد من مسح جميع الرأس، لأن الله قال: وامسحوا برؤوسكم. وهذا هو مذهب أحمد ومالك. وبعض الفقهاء قال:
يجزئ مسح ربع الرأس كما هو مذهب أبي حنيفة، وبعضهم قال يجزئ أقل ما يصدق عليه اسم الشعر فيكفي 3 شعرات كما هو مذهب كثير من الشافعية، ولعل القول الأول أظهر الأقوال في هذا. ولا بد من ترتيب الوضوء، لأن الله عز وجل قد ذكر ممسوحا بين مغسولات، ولا فائدة لهذا إلا من أجل مراعاة الترتيب. قال أيضا من الواجب الموالاة، بحيث يغسل كل عضو بعد العضو يغسل كل عضو بعد العضو الذي قبله مباشرة، ولا يؤخر غسل عضو بحيث يكون العضو الذي قبله قد نشف. والقول بوجوب ذلك مذهب جماعة من أهل العلم، لأن رجلا ترك موضع ظفر من قدمه فأبصره النبي صلى الله عليه وسلم فأمره بإعادة الوضوء وإعادة الصلاة، ولو كانت الموالاة ليست بواجبة لأمره بغسل هذه أو هذا الموطن الذي لم يصبه الماء. وأما المسنونات فالتسمية، قول بسم الله قبل الوضوء، وغسل الكفين قبل الوضوء، والمبالغة في المضمضة والاستنشاق إلا أن يكون صائما، لحديث لقيط بن صبيرة وبالغ في الاستنشاق إلا أن تكون صائما. كذلك من المستحبات تخليل اللحية والأصابع بتفقد ما بينها وإمرار الماء عليها. كذلك من المستحبات مسح الأذنين، لأن الأذن تابع للرأس وليس أصيلا. وبعض الفقهاء أوجب مسح الأذنين، ولكن لو قدر أن إنسانا ليس لديه شعر فإننا نقول المسح للرأس وليس المسح للشعر. قال أيضا يستحب أن يقدم اليمين على اليسار في الأعضاء لأن فعل النبي صلى الله عليه وسلم، ويستحب التثليث في الغسلات. وأما الزيادة على 3 غسلات فهذا مكروه، وقد ورد أن النبي صلى الله عليه وسلم قال من زاد على هذا فقد أساء وظلم. كذلك يكره الإسراف في الماء، قال تعالى وكلوا واشربوا ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين. ومن مسنونات الوضوء السواك، فيستحب عند الوضوء، ويستحب أيضا عند الصلاة، ويستحب عند تغير الفم، ويستحب عند القيام من النوم. وقد قال النبي صلى الله عليه وسلم لولا أن أشق على أمتي لأمرتهم بالسواك عند كل صلاة. والأصل أن السواك مستحب في جميع الأوقات، لحديث السواك مطهرة للفم مرضاة للرب. والفقهاء يستثنون من ذلك الصائم بعد الزوال، فيقولون يكره له أن يستاك بعد الزوال، يكره للصائم أن يستاك بعد الزوال، لأنه يذهب رائحة الخلوف التي هي محبوبة عند الله جل وعلا. والقول الثاني بأن السواك للصائم بعد الزوال مستحب لعموم النصوص. وبهذا نعرف أن هناك 3 أقوال في حكم السواك بعد الزوال، قول يقول مباح، وقول يقول مكروه، وقول يقول مستحب. ثم ذكر المؤلف المسح على الخفين، والمراد بالخف ما تجعل فيه الأقدام من جلد ونحوه. ويلحق بالخف الجورب، والجورب يصنع من قطن وصوف ونحوهما. ويشترطون في المسح عليها أن تكون صفيقة، والمراد بالصفيقة التي لا ترى الرجل من ورائها. ويشترطون لها أيضا أن تثبت في القدمين، قالوا لأنه إذا لم تثبت فإنه لا يسمى
فإنه لا يسمى جوربا ولا خفا، ولا بد أن يثبت بنفسه. قال والجراميق، والمراد بالجراميق لباس يلبس فوق الخف وفوق الجورب، وأقرب ما يكون له هذه الجزمة التي تسمى عندنا هنا الكنادر. ويشترط في المسح عليها أن تجاوز الكعبين، فإن كان الكعبان ظاهرين لم يجوز المسح عليهما، ولا بد أن يكون المسح في الطهارة الصغرى. أما غسل الجنابة فإنه لا يجزئ المسح فيه، لا بد من غسل الرجلين، ولا بد من ملاحظة المدة، فيمسح يوما وليلة إذا كان مقيما. متى يبتدئ المسح؟ من جواز المسح، وهو الحدث بعد اللبس، وهذا هو المذهب. وهناك طائفة يقولون من اللبس، وهناك طائفة يقولون من الطهارة بعد الحدث، والقول الثالث أقوى الأقوال في هذه المسألة. ومتى ينتهي؟ ينتهي بمضي يوم وليلة من وقت المسح. وأما المسافر فإنه يمسح 3 أيام بلياليهن. بداية المسح عند الفقهاء من الحدث، وأورد المؤلف حديث يمسح المسافر 3 أيام ولياليهن والمقيم يوما وليلة. إذا مسح ثم خلع قالوا تبطل الطهارة، لأن الطهارة مؤقتة ببقاء الخف الذي مسح عليه. قد يقول قائل لو حلق رأسه لم نقل انتقض وضوءه، فنقول المسح هنا ليس على الرأس، ليس على الشعر، وإنما المسح هنا على الرأس، والرأس لم يزل بعد. فإن قال قائل لو غسل رجله فانقطعت لم نأمره بوضوء ولم تبطل طهارته بذلك، قيل هنا لزوال المحل، لم يعد هناك محل يجب غسله. قال من مسح مسافرا ثم أقام، ابتدأ المسح وهو مسافر ثم أقام، أو ابتدأ المسح مقيما ثم سافر، فإنه يتم على مسح مقيم ولا يكمل 3 أيام. أيضا من الأشياء التي يجوز المسح عليها العمامة، إذا كانت العمامة ذات ذؤابة، والمراد بها أن يكون لها طرف يكون تحت ذات ذؤابة، المراد بالذؤابة طرف العمامة. الذؤابة هي الجزء الخلفي الذي يكون من الخلف، هذا يقال له ذؤابة. فإذا كان لها طرف من الخلف قيل لها ذات ذؤابة. إذا لم تكن ذات ذؤابة فإن الفقهاء يقولون لا يجوز المسح عليها. لماذا؟ قالوا لأن هذا لبس أهل الذمة فلا يصح أن يمسح عليه. بعض الفقهاء قال أو تكون محنكة، وهي التي لها طرف يوضع تحت الحنك. يشترط في العمامة أن تكون ساترة لجميع الرأس، إلا يعني يستثنى ما جرت العادة بكشفه فإنه يعفى عنه للحرج. لا بد أن يلبس العمامة والخف والجورب على طهارة، لو لبسها وهو محدث لم يجوز له المسح عليها. من الأمور التي يمسح عليها الجبيرة، إذا كان في اليد كسر فجبرت ووضعت جبائر فحينئذ لا بأس من المسح عليها، ولا يشترط أن يكون وضع الجبيرة على طهارة، وبشرط أن لا تتعدى الجبيرة موطنها. وليس هناك وقت محدد في المسح على الجبيرة، بل ما دامت الجبيرة عليه فيمسح ولو جلست شهورا. الأحكام الماضية كلها المرأة والرجل فيها سواء، إلا أن المرأة لا تمسح على العمامة، لأن العمامة من ملابس الرجال،
فإذا لبسته المرأة فإنها عاصية لأنها متشبهة، ومن ثم لم يصح لها أن تمسح على العمامة. ثم ذكر المؤلف نواقض الوضوء، والمراد بها الأشياء التي يحكم بأن الإنسان محدث وأنه لا يصح له أن يصلي حتى يتوضأ. وقال نواقض الوضوء 7: أولها الخارج من السبيلين من البول والغائط والريح، فهذه ينتقض الوضوء بها لقوله تعالى: أو جاء أحد منكم من الغائط. والناقض الثاني الخارج النجس من غيرهما إذا فحش، يعني إذا كان هناك شيء خرج من بقية البدن غير السبيلين، ما خرج من السبيلين فهو ناقض للوضوء مطلقا. ما خرج من بقية البدن فننظر هل هو نجس أو ليس بنجس، فإن كان طاهرا مثل اللعاب والعرق فحينئذ لا ينتقض الوضوء به. أما إذا كان الخارج نجسا نظرنا، فإن كان يسيرا فإنه يعفى عنه، وإن كان الخارج النجس كثيرا فإنه ينتقض الوضوء به. ومن أمثلة هذا مثلا الدم والصديد والقيء ونحوهما. والقول بانتقاض الوضوء بهذا هو مذهب أحمد وقول طائفة من أهل العلم، لأن النبي صلى الله عليه وسلم قال لفاطمة: إنه دم عرق فتوضئي لكل صلاة، فأوجب عليها الصلاة. لكن هنا الدم من أين خرج؟ من السبيلين، ومن ثم فهذا من القسم الأول ليس من القسم الثاني. ولذلك فإن الفقهاء فرقوا فقالوا هذا الناقض الثاني لا ينقض إلا إذا كثر. وهناك قول آخر بأنه لا ينتقض الوضوء بالخارج النجس من غير السبيلين. الناقض الثالث زوال العقل، سواء بنوم لحديث من نام فليتوضأ، أو كان بجنون أو إغماء أو نحوهما، لأنه أشد من النائم. يشترط، قال زوال العقل. النوع الأول قلنا النوم اليسير هل ينقض الوضوء؟ هناك النوم اليسير هل ينقض الوضوء؟ هناك أقوال فقهية متعددة، منهم من يقول يختلف الحكم بحسب هيئة النائم، هل هو مضطجع، هل هو جالس، هل هو قائم. فإن كان جالسا على مقعدته معتمدا عليها فإن بعض الفقهاء قالوا لا ينقض النوم القليل. والمذهب على أن النوم اليسير لا ينقض الوضوء إذا كان من جالس أو قائم. لماذا؟ قال لأنه يتحكم في الخارج. أما لو كان ساجدا فنام يسيرا قالوا انتقض وضوءه، خلافا لأبي حنيفة. وهناك من قال بأن النوم اليسير لا ينقض على أي هيئة، وهذا مذهب مالك ولعله أقوى الأقوال في هذه المسألة. أيضا الناقض الرابع لمس الذكر باليد، لقول النبي صلى الله عليه وسلم: من مس ذكره فليتوضأ. كذلك من نواقض الوضوء لمس المرأة للشهوة، لقوله تعالى: أو لامستم النساء. ففي مذهب أحمد ومالك أن مس المرأة لا ينقض إلا إذا كان لشهوة، وعند الشافعي أن مس المرأة ينقض مطلقا. ولذلك قد تجدونهم يتحرزون في مواطن التجمعات لئلا ينتقض وضوءهم بمس امرأة كما في الطواف. وهناك قول يقول
بأن مس المرأة لا ينقض الوضوء مطلقا. كذلك من نواقض الوضوء الردة عن دين الإسلام، لأنه قد وردت النصوص بأن المرتد يحبط عمله. كذلك من نواقض الوضوء أكل لحم الجزور، لقول النبي صلى الله عليه وسلم: توضؤوا من لحوم الإبل. لو قدر أن الإنسان كان متيقنا أنه على طهارة ثم شك هل أحدث بعد هذا، فإن الأصل أنه باقي على طهارته. لكن لو كان شاكا أنه على حدث، ثم لو كان متيقنا أنه على حدث ثم شك هل توضأ، ما الحكم؟ نقول الأصل الحدث لا يصار عنه إلا بيقين. ثم ذكر المؤلف باب الغسل من الجنابة، والمراد به تعميم جميع البدن بالماء. والغسل من الجنابة له أسباب، منها خروج المني دفقا بلذة، فإذا خرج المني دفقا أي بقوة وبلذة فحينئذ يجب على صاحبه الغسل، لقول الله عز وجل: وإن كنتم جنبا فاطهروا. الموجب الثاني للاغتسال التقاء الختانين، فإذا غيب الرجل حشفته في فرج امرأة فقد وجب الغسل، كما قال صلى الله عليه وسلم: إذا جلس بين شعبها الأربع ثم جهدها فقد وجب الغسل وإن لم ينزل. وذكر الفقهاء أيضا من الموجبات تغسيل الميت، وفي الموت من الموجبات للغسل. كذلك أيضا ذكروا الحيض وذكروا النفاس، وهكذا أيضا ذكر الفقهاء الدخول في دين الإسلام من موجبات الاغتسال، والمسألة خلافية. كيف يغتسل؟ قال هناك واجبات، منها النية لحديث إنما الأعمال بالنيات، والثاني تعميم جميع البدن بإمرار الماء عليه مع المضمضة والاستنشاق، لابد من مضمضة واستنشاق في الاغتسال. إذن هذا هو الواجب، تعميم جميع البدن بالماء والمضمضة والاستنشاق. هناك مسنونات، منها التسمية كما في الوضوء، ومنها أن يدلك بدنه بيديه، ومنها أن يفعل ما فعله النبي صلى الله عليه وسلم. قالت ميمونة: بدأ فغسل يديه ثم صب بيمينه على شماله فغسل فرجه وما أصابه، ثم ضرب بيده على الحائط أو الأرض، ثم توضأ وضوءه للصلاة، ثم أفاض الماء على بدنه، ثم تنحى فغسل رجليه. المرأة لا يجب عليها نقض الشعر، لو كانت قد جعلته ضفائر فإنه عند الاغتسال يكفيها أن توصل الماء إلى أصل الشعر، ولا يلزمها نقض الشعر في غسل الجنابة إذا روى أصول الشبع من الماء. وبعض الفقهاء ألحق بغسل الجنابة الغسل من الحيض، لأنه قد ورد أن النبي صلى الله عليه وسلم رخص في هذا. لو قدر أنه لم يتوضأ، فهل يجزئ أن يدخل الوضوء في الاغتسال؟ نقول إن توضأ وضوءا مرتبا قبل الاغتسال أو في أثناءه أو بعده فإنه يجزئه بالاتفاق. إذا لم يتوضأ اكتفى بإمرار الماء على بدنه، فهل يجزئ هذا الغسل عن الوضوء؟ قال الفقهاء: لا يجزئ إلا بشرطين. الشرط الأول أن ينوي رفع الحدثين بهذا الاغتسال، لحديث إنما الأعمال بالنيات. والثاني أن يكون الغسل غسلا واجبا، ما إذا كان غسل تبرد أو غسلا مستحبا فحينئذ لا يجزع عن الوضوء. لو قدر على أن على بدنه نجاسة لا يستطيع إزالتها، ومن أمثلته
من جبر على لحم ميتة أو على عظم ميتة، فماذا يفعل؟ نقول يتيمم، لأنه لا يستطيع إزالة النجاسة. لو قدر أن عليه جنابة وانتقض وضوءه وعليه نجاسة، فحينئذ ماذا يفعل؟ إن تيمم ونوى الجميع فإنه يجزئه، وإن نوى بعضها عمل بحسب ظنه وليس له إلا ما نوى. نسأل الله جل وعلا أن يوفقنا وإياكم لخيري الدنيا والآخرة، وأن يجعلنا وإياكم من الهداة المهتدين. هذا والله أعلم، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أضفيت على الحسن العبقى، فالورد تضوع واعتنقا. حسن يا رب لنا الخلقا، طهره فلا يحوي نزقا.